تساؤل يطرح، لماذا الشاب الجزائري يفضل أنه يخدم في بلاد الغير على أنه يخدم في بلاده؟ ايه، انا انت تقعدي بينا ولا انت تعطيني 4 ملايين الشهر وهو يعطيني 19 مليون الشهر، شكون خير؟ نوكل يما وبابا ونتزوج وندير التاويل وندير دار ونشري طوموبيل ب 100 اورو وراني عايش، ولا ب 3 ملايين الشهر نجري مور l'électricité والماء ويقطعوا لي ال compteur وما كاش وكيفاش. بيناتنا 3 ملايين تكفيك انت كصحفيه؟ واجبي 3 ملايين تكفيك؟ ما عندكش الجرأة باش تقولي تكفيني. علاه نكذبوا على روحتينا؟ مجتمع جزائري يكذب برك باش يرضي اللي راهو مسؤول عليه. علاش ما قدرتيش تردي؟ بالك parce que المسؤول عليك يقول لك علاه تردي، انت راكي صحفية. انا صحفية، هنا دوري اني اطرح السؤال. لا، دورك معالجة المجتمع الجزائري. انا اعالج هنا الموضوع. انت السلطة الرابعة، انت لازم تفهمي المسؤول ولا رئيس الجمهورية باللي البلاد هاي لك حقيقتها، ما نكذبوش ولازم نعالجوها، ما ننتقدوهاش. بصح المشكل تاعنا حنايا كلمة tout va bien ورانا ملاح، المشكل تاعنا الخوف من المسؤول وما نخافوش من ربي. نحبوا المسؤول وما نحبوش بلادنا. نحب بلادي، انت مسؤول نحط يدي في يدك باش نخدم بلادي، ماشي يقول لك tout va bien. شحال دير لك يقول لك tout va bien؟ شحال دير؟ تزيد لي في كرامتي، تزيد لي في الرجولة تاعي، تزيد لي في وطنيتي. الوطنية.